بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل بقى مع بعض النهارده عصاج اللحمه المفرومه من اساسيات المطبخ، اي حد مبتدئ لازم يعرفه. عشان نحشي بيه بقى الجلاش او الفطاير او بالحاجات اللذيذه اللي بنحبها. معايا هنا نص كيلو من اللحمه المفرومه، ومعايا بصلتين متوسطين او بصلايه كبيره، وملح وفلفل. ويلا بينا. معايا هنا الوك بتاعتي، حطيتها على النار، حطيت معلقه واحده من الزيت عشان اللحمه بتاعتي فيها دهون، هعتمد على دهون اللحمه. هبدأ بقى اخلي الوك بتاعتي الطاسة يعني تسخن كويس جدا، وانزل باللحمة. الطاسة بتاعتي سخنت كويس جدا، هنزل بقى باللحمة. بصوا، نفضل نفلفلها عشان تبقى متفرفطة كده وحلوة. فلفلنا بقى اللحمة بتاعتنا تمام، نبدأ بقى ننزل بالبصل. نفضل بقى ايه نقلب. جربوا انك تعملوا تحطوا اللحمة الاول بعدين تحطوا البصل، هتفرق معاكم قوي في الطعم، لان غالبنا بنحط البصل وبعد كده اللحمه. لو جربتوا العكس هتلاقوا الطعم اجمل كتير، والبصل بيشرب طعم اللحمه كويس جدا. هنزل بقى برشه بهارات مشكله، ممكن تستغنوا عنها لو حابين. وننزل بالملح. البصل بقى خلاص دبل معايا، هفضل اكمل فيه تشويح، وهديلها شقشاق ميه صغير قوي، تكون ميه مغليه طبعا. هنزل بقى بالميه المغليه بس. هقلب بقى بحيث ان اللون البني اللي على الاحراف دي كلها والبهاريز دي كلها تتعمل بالميه المغليه، وتدينا اللون الحلو بتاع اللحمه المفرومه. اللحمه خلاص جهزت معانا واستوت. يلا بينا. معايا هنا بقى لفه جلاش العاديه اللي بنجيبها كلنا من السوق او من السوبر ماركت، تمام، نص كيلو. يبقى معانا فوطه منديه عشان نحط فيها الجلاش عشان ما ينشفش واحنا بنشتغل. ويلا بينا. الجلاش بتاعنا يبقى مفروض بقى. لو عنده جلاش مكسر هبقى انزل لكم طريقه تانية برضو. حطيت بقى اللحمه المفرومه بتاعتي، وهبدا الف رول من غير ما ندهنه اي حاجه خالص، هندهن بس الصينيه من تحت، تمام. وهقول لكم على التشريبه اللي هنشربه بيها. بصوا بقى، بعد ما حشيت الرولات بتاعتي هبدا بقى ادهن وشها. الماده الدهنيه اللي عندنا بقى سمنه او زبده. قطعته بقى بالشكل ده ثلاث صفوف، يعني قطعوا المقاس بقى اللي تحبوه. هبدا بقى معايا هنا هو كوبايه من اللبن، وعليها ربع كوبايه من الزبده او السمنه، تمام، ومعاها رشه ملح. لو بتخافوا من التوريق يعني وكده ممكن تحطوا رشه صغيره قوي من البيكنج باودر، بس انا مش حاطه بصراحه. وهسقيها بقى وادخلها الفرن. سقيتها بقى واتشربت التشريبه، هدخلها الفرن رف اوسط يكون ساخن مسبقا، واسويها وارجع. بصوا بقى الجمال، طلعتها من الفرن الرولات. هغرفها بقى واقدمها لكم. بصوا بقى الجمال، الرولات بتاعتنا مقرمشه من بره وطريه من جوه، واخده اللون الذهبي الجميل من فوق ومن تحت، وما تعبناش نفسنا ولا نقعد بقى ندهن ورقه ورقه ولا حاجه. والف هنا وشفا بقى للي هياكلوا. جربوها على ضمانتي، وفي نفس الوقت حلوه وشيك في التقطيع، وسهله في التقديم.